انا بحاول اقوم اهو. تعالي يا عم قشري معايا. دي رجلي دي. الشبشب فين؟ الشبشب فين؟ ايه دي حركات النص كم دي؟ وانا مالي؟ امك هي اللي قالت لي اعمل كده. لا وانت مطيع قوي كده برضه ياما. بتزق العيال عليا. ما انت يا ابني اللي نومك تقيل. انا اللي نومي. هي امك بتعمل ايه في الحمام؟ تستحمى. تستحمى ليه والنهارده ايه؟ ده احنا اول الشهر. ياما ماسوره البيت مكسوره زمان الحاره غرقت. ايه يا صابر الزيطه اللي انت عاملها دي يا اختي؟ ايه الحلاوه دي؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ يا صباح الشامبو والجمال. مين دي؟ مادونا؟ وش تكون جنبي؟ ولا شايف عيالك؟ بيتدلع عليك يا صابر، ما انت اخوهم وابوهم. تعالى بس اما اقول لك. في ايه؟ المدرسين بتوع اخواتك ما خدوش فلوس من اول الشهر. تدفعيهم انت ياما، ما تحويش طول العمر معاكي. طب وقصه الدش؟ بقالنا شهرين ما دفعناهوش. انا بقى مش خايف عليكي غير من الدش ده. انت دلوقتي في سن حرجه. يا ولا خلاص ادفعيهم. هات بقى معاك 700 جنيه، تبيت عليهم بقى شويه. نفسي اكمل اول باكو في حياتي. إلهي يخليك لينا يا رب. لا ياما. إلهي يوقف لك ولاد الحلال. بس ياما. إلهي يديم عليك طولك. بس ياما اعملي معروف. انت بتعملي ايه؟ بدعي لك يا ابني من قلبي. انا حاسس انك بتدعي لي من مراره. مفيش مره دعتي لي فيها ونفقت معايا. بكره تنفق. مستعجل على ايه؟ خد هنا. مش عيب تدخل الحمام قبلي؟ مش انا الكبير؟ يعني لو عملناها على السرير مش نافع، ولو عملناها في الحمام برضه مش نافع. انت اللي عملتها في السرير هيقولوا عليك عيل، انما انا هتبقى فضيحه. الله يخرب بيتك يا شيخة، خليت الليل يروح بسرعة. أنا خلاص يا معلم فلفل، كرهت التاكسي وسواقينه. صلى على النبي. امال الغايب حجته معاه. غايب؟ هو واحد اللي غايب؟ دول الاتنين عيلين صيع، ميعادهم الساعة 6، ده يسلم وده يستلم، لا ده جه ولا ده جه، والساعة بقت 10. اهدى كده يا حاج، اهو صابر وصل. ازيك يا هلال؟ عامل ايه؟ ازيك يا ابو حميد؟ ايه الاخبار؟ صباح الفل. ازيك يا معلم؟ ميعادك الساعة 6، جاي لي الساعة 10، ده شغل سياعة، وبعدين شيل رجلك من جيبك وانت بتكلمني. يا فتاح يا عليم، مش استباحة دي يا معلم سيد. وده مش شغل يا صابر. طب اديني جيت، فين العربية اللي هستلمها؟ ولا هي حكاية زعيق وخلاص؟ فاكر يوم ما نكدت عليا ربنا عمل فيك ايه؟ ربنا اللي عمل فيا ولا انت؟ دي حادثة ما يعملهاش غير واحد أعمى. ومين اللي عماني؟ اشهد انت يا معلم فلفل. ايوه اشهد. ايوه اشهد. ايوه يشهد. يوم قاعد يزعق ويهلل كده ولم عليا الشارع، دمي سخن، كرات الدم البيضاء ركنت على جنبه والحمراء اخدت في وشها وازحت. طلعت مش شايف اي حاجه، سايق وصوره الحاج بتتنطط قدامي على الطابلوه، اجيله كده اجيلي كده، اجيله كده اجيلي كده، وفجاه لقيت صوره الحاج دي بتتهز جامد قوي، ولقيت شجره قد كده، الصوره تتهز والشجره تقرب، الصوره تتهز والشجره تقرب. بعدين الارسال قطع. رحت اشوف العربية لقيتها حضن الشجرة كده. والله العظيم انا ساعتها قلت في داهيه العربيه، انا ما كنت قلقان غير على صوره الحاج. اهو شوقي جه اهو، كان لازمته ايه بس النكد ده؟ صباح الفل يا ابو الشوق. صباح الدلع والحنان الصبور. كمان سكران على الصبح. صلحت الحزام ولا لا؟ خدش بالك، حزام استك كله بالحنيه بيفك. قشطه. يا ابو السيد اصلب طولك يا صايع. انت فاكر مسؤول ولا ايه يا ابو السيد؟ اضربك. لا تعالى افهمك جوه بقى اتعشيت. يلا البابيات. على فين يا ستي؟ تاخدنا يا ابن البساتين. طب تعال.
تجري. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي. امال لو المرحوم طازه كنتوا عملتوا ايه؟ يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي. هي الصباح الاسطى سيد الله يحرقه. خلاص اديها يا سبعي يا جمالي. يا مسددني يا لهوي يا لهوي. بس يا بابا انا شفتها مسكينه. المرحوم كان غالي يا اختي. وفي الآخرة ستسأل عن المعاصي، عن الخطايا، عن الذنوب. على جنب يا اسطى. مهندسين يا اسطى. ماشي يا هندسة. داووا مرضاكم بالصدقة وطهروا أموالكم بالزكاة. واحد يسألني ويقول لي هل تجوز الصدقة على سواقين التاكسي؟ أقول له طبعا، دول غلابة وشقيانين وقطع الغيار كل يوم أسعارها بتزيد. جبلن العربية دي ثمنه 700 جنيه. نزلني هنا لو سمحت. ده غير المساعدة. بارك الله فيك. الكاسة اللي تسمعها يا باشا أنت قاعد. فك بالله يخرب بيتك. خد هنا يا ابن النصابة. أنا عارف كان لازمته إيه الحزام ده في وسط البلد. كتفتنا للنصابين يا حكومة. بتقول ايه يالا؟ ده أنا بقول ربنا يخليكي لينا يا حكومة، بدعي لها وهخلي أمي تدعي لها. أحسن حاجة عملتها الحكومة موضوع الحزام ده. والله بقيت مدمن حزام يا باشا. تصور سيادتك ما بيجيليش نوم بالليل إلا وأنا لابس الحزام وربطه في رجل السرير. ايوه كده اهو بقى حسام امان بجد. الحكومه تكبس تلاقيني متحزن، الزبون يفك يلاقيني في قفاه. وحشتيني. بص الخطف بقى على ما تفرك. انت اتجننت؟ عاوزهم يرفدوني وبفضيحه. فضيحه ليه؟ ده انا خطيبك. محدش عارف هنا انك خطيب، انت المفروض جاي تستعير كتب وبس. يعني انا عارف اقابلك بره منه لله ابوكي. وايه اللي انت عامله في نفسك ده؟ ده الحزام المحمول. اصل الزباين بتنزل وتغري، الناس اتجننت خلاص. يعني عاوز تفهمني انك عامل كده عشان الزباين؟ امال عامل كده ليه؟ راح اتصور صوره الوفاه وهتروح للناس تتفرج على الشقه بالمنظر ده؟ مش مهم المنظر، المهم الشقه تعجبك. تعجبني؟ اه انا كل الشقق اللي شفناها عجباني يا صابر، انت اللي بتتلكك. ولا تلكيك ولا حاجه، ادينا هنشوفها اهو. تاني يا وفاء، حواري تاني. من الاول مش عاجبك يا صابر؟ طب والله العظيم لا. خلاص يلا يلا. استنى تتخانقوا ليه؟ يا عم احنا ما اتخانقناش، احنا بنلعب تنس. بيلعبوا تنس بالطوب، بكره يقلبوها سله وتلاقي الجزم داخله لنا من الشبابيك. يلا بس. استنى استنى. ايه يا وفاء؟ اهلا اهلا اهلا. حضرتك الست جمالات؟ جيجي يا عيني. اهلا مدام جيجي. اتفضلوا اتفضلوا اتفضلوا. يا دي النور يا دي النور، يا دي الطول يا دي الطول. يا اهلا وسهلا. انا عايزاكم تعتبروا الشقه دي شقتكم. الف سلامه يا عسل. اهلا يا حماده. حماده مين يا ست؟ طول الليل بقول لك فوزي فوزي. ايه هو انا ايه علي دفتر؟ العتبه دي ما تعرفوش الخير بيجيها منين. من ساعه ما دخلتها والخير ايه كده. نجيب ساقع ولا سخن؟ لا احنا هنخلي السخن بعدين. يبقى ساقع. خدي هنا
تعرفي ولادي منين؟ ده يوسف السمسار اللي ادى العنوان لبابا. الولاد ملعب والشقه دي مشبوهه. يلا بينا زمان بوليس اداب جاي. برضه بتتلكك يا صابر، هتلاقي فين شقه خلوها 5000 جنيه. والله يا حبايبي انا لولا السفر ولا فرت فيها ابدا. هو سيادتك مسافره؟ يا عيني، اصل جالي عقد عمل بره ب 3000 دولار في السنه؟ في الشهر. ليه؟ هو حضرتك بتشتغلي ايه بالظبط؟ بشتغل خياطه. ب 3000 دولار في الشهر؟ يبقى اكيد هتخيط بمكانتها. طب قوموا لما افرجكوا على الشقه. يا ساتر يا ساتر، ايه ده؟ الله الله الله، ده فوزي مكركب الدنيا خالص. انا حاسس ان الحكومه جايه دلوقتي. اتفضل تعال. بلكونه بقى انما ايه، بحري وهواها يرد الروح. يا خرابي منوره يا حبيبتي. ده مش البلكونه بس اللي هواها بحر، ده المنطقه كلها جايبه هوا على بعض. يا لهوي راجل، استري نفسك يا وليه. ايه يا جدع انت ازاي تدخل علينا واحنا قلعين؟ ادخل عليكم فين يا عم؟ انا بعين بلكونه الشقه اللي مش هشتريها. قوم تدخل علينا اوضه النوم من غير احم ولا دستور؟ اوضه النوم؟ طب احم ودستور. ها اسمع يا جدع انت، بعد كده لما تحب تدخل بلكونه تاني تبص من ورا الشيش، لقيتنا لابسين تدخل، لقيتنا قلعين يبقى وقت تاني. بقول لك ايه، انا دماغي دي فيها كلاب سعرانه بتجري ورا بعض، لو واحد فيهم لمحك كنت ملصلص كده هيقطعك. انزلوا تحت وقلعوا بنطلونه في نص الشارع عشان يعرف مقامه كويس. وانزلي ليه؟ انا هقلعهوله هنا علشان يعرف مقامي كويس. يا لهوي راجل، استري نفسك يا وليه. اللي بتعمله ده يا صابر ما تدخل بقى. سيبيني يا وفاء، لازم اعرفهم انا مين من اولها. هدي اعصابك يا اخويا، صحتك لا يجرى لك حاجه. اقلع البنطلون وسيبه هنا لان انت عامل لك في الخناقه. امشي يا وفاء، دي منطقه كلها لبش وانا جدتي مش خالصه. سيب البنطلون. اوعي يا وليه. ما تقلع البنطلون. اوعي يا وليه. انا عارفه ايه الرجاله اللي مثبته ببنطلوناتها دي. يعني ايه؟ ابني خلاص ضاع مني؟ يا عم انا محامي واللي عليا عملته. وبعدين هو حد قال لابنك يتاجر في البانجو والبرشام والكله؟ بقول لك ايه، ايدك على بقيه الاتعاب. اتعاب؟ يعني تحبس الواد وكمان عايز اتعاب؟ غبي، ده بدل ما تقول يا ريت وخد اعدام، على الاقل كنت استريحت من مشاويرك لابو زعبل وجاي من ابو زعبل وفلوس ولحمه وزيارات. طب ايه راي حضرتك امبارح زبون خد اعدام وجه وقعد مكانك هنا بمنتهى الشياكه ودفع كل فلوسه وواد وشه بدر، ولا بعد اذنك يا باشا انا رايح اتعدم. انا هقوم امشي قبل ما ارتكب جنايه الليله دي. انا عايز حقي بدل ما احطك في منهج الطرح. اوعى ايدك دي. ماشي، هاخد حقي من المحكمه. انت نفسك يا مان، الناس كلها بقت كده، ما حدش عايز يدفع اللي عليه. اوعى يا عم، دي كلها مساجين. على سيحه طقم ليمون وشاش للحبايب. وعندك 3 ليمون خلاط و4 شيش. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ خد هنا، انت بتعمل ايه؟ ايه اول مرة تشوفها؟ ده الحساب القديم اللي عليك، وما تقوليش الحساب يوم الحساب. لا انا اقول زي ما انا عايز، القديم ده يتنقل في الدفتر والجديد يتقيد. طب واللي هيتنقل في الدفتر هيندفع امتى؟ يدفع تاتا والجديد طازه بطازه. طازه بطازه؟ اه. بقول لك ايه، صبح تاتا 2 في 3. ها الكلام دون بقى تقوله للمعلم صاحب القهوه علشان انا اتخنقت. يا معلم فلفل. ايه بتزعق ليه؟ ايه الفضايح دي يا معلم؟ مش لازم الزباين كلها تعرف ان انا مديون. ما تبطل فنجر على اللي رايح واللي جاي عشان تقدر تدفع اللي عليك. ايه؟ انت بتزقني يا فلفل وانا اهم زبون عندك؟ طب ايه رايك بقى ما انا داخل القهوه دي تاني؟ الله يكبر رزقك معايا. اهدى اهدى. انا كده اهدى يا صابر. اهدى يا شوقي، ما تهديش يا شوقي. اهدى، مالكش الا فلفل يا شوقي الناس بس بيروح تاني يا شوقي. مالكش الا صابر. تعالى كده شويه. حاضر اهدى يا شوقي زد يا شوقي. انا هنص عادي. اهدى حاضر يا فلفل. انا الجوع اهو الجوع اهو لحد ما اهو بس يا شوقي بس يا شوقي. اهدى، مالكش الا صابر يا شوقي. خلاص ما تزعلش قوي كده. هو الحساب بيزعل ولا ايه؟ لا ما بيزعلش. شوف حسابك كام انا مستعد ادفع. ايه؟ مسحتوا الحساب؟ بس انا حافظ، هما 2 شاي و3 ميه. لا واحد عنب انا خدته. خلاص احنا شاي على حسابي وهندفع تاتا. ايه؟ تعالى تعالى يا خدمتكم. هذا سيحه، هات البوليس.
وقته يا بابا، الدنيا ليل. ادخلي انت. تعال ادخل. اسمع، وقف الحل اللي احنا فيه ده ما ينفعش. تقدر تقول لي الشقه اللي شفتها ما عجبتكش ليه؟ ده هرة ضيقه قد كده، والشقه اللي شفناها كان مبيت فيها فوزي. وانت يعني كنت لاقي؟ خلاص فرجت من واسع ان شاء الله. ايه؟ لقيت شقه؟ ايوه، واحد صاحبي من زمان كان مسافر بره ورجع وهيبني عماره وهيديني فيها شقه كده. لسه هيبني وبعدين يديلك؟ والعماره دي هيبنيها فين؟ لسه بيدور على الارض. لا يا حبيبي انا مش هستنى، قدامك اسبوع تكون جبت فيه الشقه، يا كده يا ننهي الموضوع ويا دار ما دخلك شر. خلاص امرنا لله. نشوف بكره شقه بسوس. بسوس؟ وفين بسوس دي؟ دي في طريق القناطر على النيل بس من ورا. انت بس اعملي حسابك تاخدي اجازه بكره ونتقابل بدري، نفطر سوا وبعدين نشوف الشقه ونرجع نتغدى، وعلى سفاري سمس كده ندخل السيما وبعدين نحبس بالعشاء. قلت ايه؟ انا جاي معاكم. طبعا، سمع ان فيها فطار وغدا وعشاء نط في الحلل. طب بالسلامه يا اخويا، بالسلامه ويا ريت تخلصني، انا خلاص روحي بقت في مناخيري. يا رب يعطس. صابر، الحمد لله انك جيت قبل ما انام. يعني الراجل اللي اسمه حمايه ده مش عايز يجيبها لبر؟ يا اخويا بلا حماك بلا نيله، خلينا في اللي احنا فيه. خير يا أما، في حاجه؟ ابدا، مشكله قد كده. مشكلة ايه؟ خالك محجوز في المستشفى. خالي مين؟ انا عمري ما سمعت ان ليك اخوات. ده اخويا الكبير حسن. يا سلام، اسمه حسن؟ جاي تعرفين عليه بعد 29 سنه؟ ما جاتش فرصه يا صابر، اصله عامل عمليه وحاجزينه في المستشفى على 700 جنيه. حرام يا اما، هلاقيها منين ولا منين؟ ده بدل ما تقولي لي ان ليك خال مات في كندا وساب لك 700,000 جنيه، جاي تقولي لي انه محجوز على 700 جنيه. يا ابني ده خالك حسن ملوش غيرنا. انا عارف طلع لي منين خليه حسن ده. وال 700 جنيه دول يدفعوا مره واحده ولا ممكن يمشوا تاتا تاتا؟ لا، لوكشه واحده. لوكشه؟ انت فرحانه فيا؟ يا رب، هو كده مفيش نصيب، هو مفيش شقه، هو مفيش وفاء. إلهي يجعلك فكة للمزنوقين، إلهي ما يزنقك أبدا ويسهلها لك يا صابر يا ابن بطني. انت بتدعي لي انا؟ ادعي لاخوكي، يمكن ما ندفعش ال 700 جنيه. خلاص يا أم، دفعنا الحساب واستلمنا الافراج. الحمد لله على السلامه. ها يا انت متاكده ان ده اخوكي؟ ده اخويا الكبير حسن. مش شبهك يا أم. اصل اخويا من بعيد. من بعيد ازاي يعني؟ بينه وبينه 12 اخ. وانت عندك 12 اخ؟ فرصه سعيده يا خالي. انا مش عارف يا ابن صابر اشكرك ازاي، لكن لو تتم جميلك عليا. اؤمر يا خالي، عايز ايه؟ الدكاتره قالوا لي اني محتاج لعمليه تاني، ويا ريت تعملها بره مضمونه بنسبه 90%. والعمليه دي تكلف قد ايه؟ 30,000 دولار يا ابني. دولار؟ واذا ما عملتهاش ايه اللي هيحصل يعني؟ هموت. اتكل على الله. انت بتثبت فيها ليه؟ ده الموت علينا حق. يلا ياما. اركن على جنب يا هوب، اركن على جنب. يا بركة دعاك يا أما. يا إخوانا، اللي عليه أحكام ولا مسجل خطر اتكل على الله، عايزين نشوف أكل عيش. يا عم نهارك أبيض. هتخلص يالا. يا فتاح عليم على الصبح. ايه اللي انت عامله في نفسك ده يالا؟ ده الحزام يا باشا، طول النهار شده من سخونية الموتور لزق يعني. لزق؟ هات رخصك يالا. ليه يا باشا وحصل ايه؟ متعرفش حصل ايه؟ لا والله. دوست على الخط. خط ولا كارت؟ انت هتهزر ياد ولا ايه؟ لا يا باشا انا بهزر. بكلمك على الخط الابيض يا خفيف. باشا احنا طوال زي بعض ونفهم بعض يعني. يعني ايه؟ اصل رخصتي ورخصة العربية بتاعتي اتسحبت. طب فين الوصل؟ لا ما هو الظابط اللي ساحب الرخص ظابط حبيبي، ما يصحش اخد عليه وصل. هات بتاعتك يالا. انا هعمل لك محضر ويبقى قابلني لو شفت سواق تاني. عشان غلبان يعني وماليش ظهر في البلد دي. كل ده عشان دوست على الخط. امال لو دوست على رجلي ساعتك كان حصل ايه؟ خد يا باشا. اخد ايه؟ خد الرخص اهي ولا عايزهم، ويكون في علمك
كل يوم هعدي على الخط ده وهدوس عليه بالجزمه وبسحب بقى الشراب. اهو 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 اهو. يعني ايه؟ يعني مفيش فلوس ومفيش رخص ومفيش شغل ومفيش شقه. واقول لابويا ايه؟ الصبر يا وفاء، هتفرج ان شاء الله. اما انا حلمت لك حلم يكون من حظك ومن نصيبك. حلم ليا انا؟ ايوه، حلمت خير اللهم اجعله خير، ان انا سايق العربيه وانت جايه عليا لابسه ابيض في ابيض، وكان جنبك ابوكي، وبصيت في عينيا وبصيت في عينيكي وتهت فيهم، وفجاه سمعت صويت والناس بتقول حاسب حاسب حرام عليك. نزلت لقيته لازق في الاكسدام القداماني كده. هو مين ده؟ ابوكي. هو ده الحلم اللي من حظي ونصيبي يا صابر؟ ما ماتش خلعته من الاكسدام وهو لحمه بيتقطع كده، وبعدين لميته وطبطبت عليه وهدي وقال لي يا صابر يا ابني تعالى اكتب وخش انت ووفاء عندي في الشقه. هو كان عارف انك بترسم على كده وداخل على طمع. طمع في كنتوا؟ ده الفار بيدخل بيتكم ما بيطلعش، بتاكلوه. خد يا صابر، انت عندك مشاكل كتير ودي اكبر مشكله خلصتك منها. ايه ده وفاء؟ دي اول مره تقلع فيها الدبله من 6 سنين. اغزي الشيطان يا وفاء ولبسيها. لا يا صابر. جواب نهائي؟ يبقى اكيد في حد تاني. عموما انا اتمنى لك كل خير، بس لو حد من المنطقه مش هينفع، الناس كلها عارفه انك انت البنت بتاعتي. لو حد هيجي يتنطط ويعلم عليا لا، هتبقى انت سبب انتشار الارهاب في المنطقه. وفاء ايه ده بص ايه معايا في المصلحه دي؟ احنا فين يا عسل؟ انتوا رايحين فين؟ احنا بتوعك، خش. اديها ما هي قلعت الدبله. انتوا اسمكوا ايه؟ انا اسمي فتحي وهو اسمه فتوح. وانت اسمك ايه؟ شاكيرة. الله احنا هننصب من اولها. بتقول لك شاكيرة، دي بالكتير قوي شكارة. قشطة، اليوم الابيض بيبان من اخره، اطلع بينا على مارينا. اوامي يا معلم. يا اهلا يا اهلا يا اهلا. ده ايه النور ده؟ مارينا نورت. هي دي مارينا. يعني هي دي شاكيرة. قشطة. طب واللي تحب عريس صاحبتها وما تقعدش دقيقة في بيتها تبقى شاكيرة ايه؟ شنكوتة. اتفضل يا قمر، حتة على ما اقسم. لا انا مش هقدر اكل، انا هشرب معاكم بس. مش بقول لك اليوم الابيض بيبان من اخره. خد يا قط. لا انا عايز تذكرة بانكو. بانكو؟ سامع بالشوق، زكيبة عايزة بانكو. كده بانكو يا قمر. طب اطير انا بقى على البانكو، بس استناني. ما تاكلش لوحدك. حلاوتك يا كادلك. الليلة دوب يا هندسة وإشارتك خضرا يا صبور. عايزة هوا. هوا ايه؟ انا شايف ان الهوا كده مظبوط، اكتر من كده مع السخونية هتفرقعي. تعالي في اوضة هنا هواها شديد، قبلي غربي خمسيني، زوابع واحتمال تمشي معاك ويبقى فيها توابع. يلا عايزة هوا. افتح الشبابيك. لا شبابيك ايه؟ احنا لسه ما نعرفش نظامك، لا تكون من النوع الروش اللي يحب يغني ويصوت كده ويلم علينا الدنيا. هوا. طيب حاضر، مش هحرمك من حاجه. هوا اهو. ايه يا شكير؟ انت نمتي ولا ايه؟
شخيرة، احنا مش جايين ننام، ده الحرب العالمية التالتة هتقوم دلوقتي. يلا فوقي، يلا شنكوتة، يلا يا بت، يلا يلا فوق. يا نهار اسود، يا نهار اسود، دي ماتت. يا نهار اسود ومنيل، يا لهوي يابا. يلا بوليس، انا عارف في الاول ان احنا متراقبين. مين؟ مين؟ افتح يا معلم. ايه وشك اصفر، شكلك ما استنتنيش. هي اللي ما استنتش يا شوقي. ادخل شوف المصيبه اللي انا فيها. شاكيرة ماتت يا شوقي، ماتت. وحش وحش وحش. مفتري، عملت فيها ايه يا مفتري؟ انا ما عملتش حاجه، ده هي قالت عايزه شويه هوا وبعد كده ماتت. ماتت وكان نفسها في شويه هوا. بقول لك ايه، سيبنا بقى من كل ده، هو خلينا نشوف هنعمل ايه في ليلتك السودا دي. هو اليوم الاسود بيجي من اوله. كان ابيض من شويه. هو عامل زي التاكس، حته بيضه وحته سودا، حته بيضه وحته سودا. بقول لك ايه، ما تولولش فيها، خلينا نشوف هنعمل ايه في الجثه دي دلوقتي والنبي. جثه؟ هي خلاص بقت جثه. انا طول عمري فقري، طول عمري فقري. يبقى تقع في ايدي بص، اجي ابص هتبقى جثه. يا لهوي يا لهوي. ما دي الحقنه بتاعت امي، دي حقنه عضل، وامي عقبال ما بيطلع لها عضل بتاخد وقت. هستأذنك. بقول لك ايه انت هتسيبني في المصيبه دي وتروح فين؟ حس بعضل امي يا شوقي. ما بحسش. ايه اللي حصل؟ النور قطع. خليك جنبي في الليله السوداء ديت. عفريت يا شوقي، اجري يا معلم. ايه ده؟ انا عارفه. انا لا جاي اقول لك ارجع اسمع، علشان انا صبري قليل. كل مره تهرب ممكن تطفي البتاع ده؟ إذا كنت فاكر إني هرجع لك بالطريقة دي تبقى غلطان. قرني اللي خدت مني روحي يا عمر يا عقلي، وسايبني بقلب علي. ياللي حبك انت مغلبني معذبني موديني. حضرتك محامي؟ لا، أنا بكالوريوس سيجارة، صابر الطيب. اخر حاجه كنت اتوقعها ان الاقي مواطن بيقرا الدستور. ده هو. لا، أصل أنا من ناحية القراية قرير، يعني دودة قراية. ده الدستور ده أنا حافظه صم. أنت شاوري كده على أي مادة تلاقيني كررت لك لآخر الكتاب. معقوله؟ جربي. طب ممكن تقولي ماده 25؟ مادة 25، مادة 26، مادة 27، 28. صم بقول لك. لا صحيح، انا قريت الدستور اكتر من مره، وكل مره بقف عند ماده 25 وماده 30 مش فاهم منهم اي حاجه خالص. بس كده المادتين دول 25 و30؟ انا فاهمك. انا اهي الماده 25 اهي. لكل مواطن نصيب في الناتج القومي، لكل مواطن، يعني انا وانت لينا نصيب في يعني انا ليا نصيب؟ انت فاهمه حاجه؟ ماده 30
الملكية العامة هي ملكية الشعب؟ أنا الشعب، يعني أنا عندي أملاك؟ أنا عندي أملاك؟ أنا الشعب، حد فاهم حاجة؟ أنا هفهمك. في حاجة اسمها مال خاص ومال عام. المال الخاص اللي هو بيتك، قهوتك، جلابيتك، شنبك. أما بقى المستشفيات، المصانع، الشوارع، الميادين، ده مال عام، وده بتاعنا كلنا. يعني البلد دي مش بتاعت الحكومة؟ حكومة ايه؟ مش هيفهم. الحكومة دي ناس مننا كده، احنا مختارينهم عشان يديروا املاكنا، عشان احنا مش فاضيين. انت وراك القهوة، انا بدور على شغل، الاستاذ بيدور على جنحة، الغلبان ده بيدور على مزة، محدش فاضي. الكلام اللي بيقوله صابر ده مظبوط. يعني احنا الملاك، الدستور ده العقد اللي ما بيننا وما بين الحكومة. يعني بالصلاة على النبي كده الحكومة شغالة عندنا. معقولة؟ يعني الوزير ابو بدله وكرافته اللي بشوفه في التلفزيون ده بيشتغل عندي زي الواد ساعه كده؟ يعني انت عايز تفهمنا ان احنا لينا في الهرم والنيل وكوبري امبابه ده؟ انت قريت ده ولا انت؟ ما انت عارف انا معلم. ولا انت؟ يا بيه انا موظف حكومه. عشان كده محدش مصدقني. والله يا اخوانا احنا الملاك. اذا كان المال العام ده ميم عين، نبقى احنا ميم عين، ملاك المال العام. طب ما الحكومه بتبيع الميم عين ده واحنا ما خدناش اي حاجه يعني. اهو انت دلوقتي بدات تفهم. لما باعوا القطاع العام كان لازم يلمونا ونتحاسب وكل واحد ياخد نصيبه. انا خلاص من دلوقتي مش هسكت، انا هتمتع بحقي، هاكل واشرب وانام في املاكي. انا فقت، جه وقت الحساب. ميم عين، املك مع الجنبين. طب الحساب حساب ايه يا راجل؟ بقول لك ميم عين، ما تقولوا له حاجه. ده تاكسي. ما عندكش ترابيزه بلياردو هنا؟ عايز العب بينج بونج يا اخوانا. بلياردو ايه بتاع ايه؟ الحساب. انا سيحه الحساب. وفاء ايه؟ اتحلت كل مشاكلنا وفاء، خلاص بقينا اغنياء. اغنياء؟ انت بتقول ايه؟ فهمني. زيت وثائق بتؤكد اني غني وان عندي املاك كتير قوي. ورث يعني؟ من جدود الجدود. ايه ده، فجأة طلعت لك عيلة ولا ايه؟ وعيلة كبيرة وعيلة قديمة يا جماعة. تعالوا يوم الخميس الجاي كاتب الكتاب والدخلة، كلكم معزومين. قولي لابوكي صابر جاي الليلة، قولي لابوكي لم كل العيلة، قولي لابوكي صابر جاي الليلة. بس احنا ما اتفقناش، انا هقول لهم ايه؟ انت ما تقوليش حاجة غير ان شاء الله والف الف مبروك. ان شاء الله والف الف مبروك. ان شاء الله والف الف مبروك. ان شاء الله. اهلا اتفضلوا. يزيد فضلك. بقى يا راجل يبقى عندك ورث وما تقولناش. والله يا عم ما كنت اعرف، انا عرفت كده بالصدفة. يبقى اكيد الحاجة كانت عارفة. ان شاء الله والف الف مبروك. يا عمي اتفقت انا وفاء ان شاء الله الفرح يبقى الخميس اللي جاي. ها؟ يعني هتجيب شقة وتفرشها وكل ده في 3 أيام؟ ما تقوليش هم حاجة، كل حاجة اتحلت خلاص. أنا دلوقتي ميم عين. ربنا يا ابني يعلي مراتبك كمان وكمان. احنا عايزين نعمل فرح ما اتعملش في البلد دي قبل كده. انت داخل عليا بهيصة وزفة ومش فاهم منك حاجة. في ايه يا مصابر؟ ان شاء الله والف الف مبروك. محمود عاوزاك. ما تدققش معاك في الحاجات دي، ده الواد وارث. خليه يكتب قبل ما الفلوس تعميه ويغير رأيه. خلاص يا صابر، وموافقة يا سيدي حلفتني بالغاليين. الفرح الخميس الجاي. ألف ألف مبروك يا محمود. قصدي يا عمي. تحبوا نعمل الفرح فين؟ أنا بقول نعمله في الاستاد. الاستاد؟ لا ضيق. ضيق ايه؟ الناس دي كلها هتاكلها ازاي؟ تعرف صلاح سالم اللي بيودع الجيزة؟ نعمله بوفيه مفتوح، والحلو ناخده في الدراسة وانت نازلة من على الدائري في طريق المحور كده. وخلص
شبرا ومداني الاوبرا فيصل والجيزه على قلبي عزيزه كتكات وبولاق عتبه وراق غرام حلوان وميدان لبنان امبابه مدينه نصر الماظه محطه مصر امبابه مدينه نصر الماظه محطه مصر مصر الجديده وباب اللوق في ليلتنا منورين ولا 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 بعد التحيه وبعد السلام انا جاي اغني واخلص اوام. ايه رايك في الفرح؟ اظن ما حصلش. انت اول واحده هيتعمل لها فرح محمول. ايه حكايتك فرح محمول وحزام محمول؟ خايفه العريس كمان يطلع محمول. والله ده يرجع لقوه الشبكه بتاعتك. لو سمحت، في حجز باسم صابر بيت طيب. ايوه السويت الملكي. هو شنط سيادتك في العربيه؟ شنط ايه بقى؟ انت عارف ليله زي دي يعني مش محتاجين فيها هدوم. البطاقه لو سمحت. Avec nos meilleurs vœux pour les jeunes mariés. Félicitations. شغلوا قناه تانية عندكم كتير انتوا. تعالي تعالي نعمل دماغ فوسفور في الاول. كفايه بقى فوسفور ده، انت بقيت مشاع. اديها احنا عايزينها دخله نوويه. لم ايدك شويه يا صابر، مهما تكون ورثت المصاريف ما تبقاش بالشكل ده. مصاريف ايه وانا حلت حاجه؟ ده خلاصة حق. كلي احنا لينا عندهم كتير قوي. انت ليك عندهم فلوس؟ يوه الفندق ده ميم عين، يعني ملكيه عامه، يعني انا بمتلك فيه وانت كمان. يا نهار اسود، هو ده الورث اللي انت ورثته؟ كلي قبل ما الورث يبرد. والله يسد نفسك يا بعيد، انت بتهزر ولا بتتكلم جد؟ بهزر؟ لحظه واحده. بهزر ايه؟ ادي الدستور اهو، هو اللي هيثبت لي. دستور ايه؟ انت اتجننت؟ جننت؟ بينا على شقتنا نتفاهم هناك. اقعدي. شقه ايه؟ يبقى عندي الاملاك دي كلها واجيب شقه؟ يعني اتنصب عليا؟ اتجوزتني نصب يا صابر؟ وكمان ما فيش شقه؟ صوتك معلاش. الناس تقول علينا ايه؟ ملاك شراشيح. احنا في مكان سياحي فاخر، فندق 5 ستارز 5 نجوم. ده انا اللي هوريك 10 نجوم في عز الظهر. كلبه، فعلا كلبه. انت ايه؟ بلد الناس لعبه في ايديك؟ انت نصاب. وفاء متر لو سمحت، لفي لي الاكل في كيس بلاستيك هاخده وانا ماشي. يا وفاء يا وفاء ده مش نصب يا وفاء، ده حقنا. المفروض تقفي جنبي لغايه لما اخد حقي. انا في بيت ابويا ومش عايزه اشوف خلقتك لحد ما تجيب شقه، فاهم؟ يا وفاء استني يا وفاء. يا وفاء اتفضل معايا لو سمحت. كويس انك فكرتني، كنت هنسى البطاقه وكيس الاكل. هات لي كيس الاكل وهات لي معاه ده وانا اشوف البطاقه. يلا لو سمحت يا فندم، عايز البطاقه. صابر الطيب. كيس الاكل لو سمحت. يلا. الحساب يا فندم 2000 جنيه. مش مهم، انا ميم عين. يعني يا فندم مباحث عامه؟ مباحث عامه ايه؟ لو وقته ما اعرفش الدستور. طب اقول لك ايه، الفندق ده قطاع عام ولا لا؟ ايوه يا فندم. انا بقى احد ملاكه. الدستور بيقول كده. يعني حضرتك مش هتدفع؟ ادفع ايه؟ انا بقول لك انا ميم عين. طيب اتصل انا بشين سين وهم يتصرفوا معاك. مين شين سين دول؟ شرطة السياحة. اتصل. انت وضعت نفسك تحت طائلة القانون. انت عطلت عريس عن القيام بمهام عمله في ليلة دخلته. انت عارف دي عقوبتها عندي ايه؟ خير الله وجعله خير. استر يا رب. وفاء خير يا بنتي، كفاله الشر. في ايه يا وفاء؟ ايه اللي حصل؟ ما حصلش. انت فاهمه حاجه؟ يا راجل بتقول لك ما حصلش. ما حصلش. ما كان مستعجل قوي. عامل لي رياضي واعمل فرحي في الاستاد وراجل ب7 ادوار. اخص على دي رجاله. طب اما اشوفك يا صابر. انت اتسرعت ودفعت حساب الفندق ليه؟ ده بدل ما تشكرنا على وقفتنا معاك. اشكرك على جهلك. ما تقول له يا حسين، احنا بنمتلك في الفندق ده ولا لا؟ ايوه يا عم صابر،
بس التوزيع مش بالطريقه اللي انت بتقولها دي. مش كل واحد عايز حقه يروح ينام ليله فوق تيل ويطلب جمبري وطبابه غنون. الحكومه برضه لها كيانها. هتقول لي كيان للدوله وكيان مش عارف ايه، كلمني كلام افهمه. اديكوا شايفين الحال، مزنوق ومتنيل على عيني، وفي نفس الوقت عندي الاملاك دي كلها. قولوا لي اعمل ايه؟ اعمل ايه بس؟ اعمل ايه؟ وانا مغلب نفسي ليه؟ مش عارف استفيد باملاكي. ابيعها. تبيع ايه؟ ابيع حقي في المال العام. ما ينفعش، لان دي ملكيه عامه، يعني ملك الشعب. عشان حضرتك تبيع لازم 51% من الشعب يعملوا لك توكيل. 51%؟ سهل، ده الغلابه اكتر من كده بكتير. يعني محدش يقدر يبيع لوحده؟ بيقول لك لازم نبيع سوا بدل ما كل واحد يلف في حاجته ونقطع على بعض. ومين يابا اللي هيشتري؟ ده السوق نايم. مين يشتري ايه؟ دي واخده موقع استراتيجي 100 دي على ناصيه مفيش اختها في العالم. كده بحر ابيض وكده بحر احمر والنيل في النص، يعني الميه 3 الوان وهنعدي يا جدعان. ده بقى اهدى وروق كده، قطعت قلبي. امسك. ايه ده؟ ده مفتاح العوامه، اقعد فيها انت وفاء وانا اروح اقعد عند اختي. مش هنسالك الرجوله ديت يا ابو الشوق، واوعدك اول ما ابيع واقبض هعمل معاك احلى واجب. بس ما تنساش اما تلاقي المغفل اللي يشتري يبقى بيع لي معاه. تعمل توكيل بكده؟ وابو كده كمان. ادي اول توكيل يا جدعان. مين تاني هيقول معاك؟ وانا معاك. انت كده موقفك القانوني سليم وانا معاك. سير على بركه الله. الملايين جايه يا جدعان، والميه 3 الوان، وكده متلون وكده متلون والكل سيربح المليون. كده متلون وكده متلون والكل سيربح المليون. وكده متلون وكده متلون والكل سيربح المليون. طب كده متلون وكده متلون والكل سيربح المليون. يا بنتي افتحي، ما تعمليش في نفسك كده. طيب قولي لي ايه اللي حصل وانا اجيب لك حقك. كسر بخاطرها إلهي يكسر بخاطره. مساء الخير يا عمي. خير؟ هو اللي يعرفك يشوف خير. البنت ترجع ليلة دخلتها ودموعها على خدها. لما انت مش قد الجواز بتتنيل ليه؟ يا جماعه مفيش داعي للشوشره، المشكله اتحلت خلاص. مشكلة ايه اللي اتحلت؟ المشكلة اللي عندك ملهاش حل. ملهاش حل ازاي؟ ده انا اصحابي كلهم رجاله. اصحابك ايه؟ رجاله. ومال اصحابك بالموضوع ده؟ شوقي صاحبي ده راجل قوي، اول ما عرف بالحكايه قرر يساعدني، قال لي هاتها عندي في العوامه. اعوذ بالله، اطلع بره بره. ده بدل ما تبقى راجل متساهل ومتفاهم. ايه يا عمي الصحاب لبعضيها. بره قبل ما اجيب اجلك. اسمع، لا انت لازم تطلعها دلوقتي حالا، فاهم؟ هتطلعها يعني هتطلعها. انت مكبر الموضوع ليه؟ هي مشكلتي انا بس، دي مشكله كل الشباب. هو كل الشباب بتنيل زيك كده؟ معظمهم يعني. انت بني ادم مش محترم، يا هتطلعها يا اقتلك. يا عمي الوضع كده غلط. سيبه يا بابا. انت جاي ليه؟ ايه يا وفاء؟ ما انت سمعت كل حاجه. ولحد امتى هتفضل معتمد على شوقي؟ لحد ما الحال ينصلح، 2 3 كده. وافرض شوقي زهق؟ حسين موجود، فلفل موجود، انا اصحابي كلهم رجاله. بره بره قبل ما اجيب سكينه اقتلكوا انتوا الاثنين. انت خلاص اتجننت رسمي. طلعني يا صابر، طلعني. طلعها ياض. يعني انت عايز تفهمني ان يوم جوازك ما حدش من اصحابك وقف معاك؟ بره بره بره. ما تزقش طيب. بره. انا مش فاهم انت محموق ليه يعني. بره يا اخي بره. على اصحابي يا اخي. يعني انت بالتوكيل ده ما تقدرش تطلق مراتي؟ بقول لك ايه، ده انا لسه قدامي نص الشعب، يعني لو في مليون منك الصومال هتبيع في الاول. بس انت متاكد ان نصيب الواحد منا يطلع مليون جنيه؟ يا عم ده بالميت قوي، ده وانت رافع ايدك كده يعني. يا اخوانا احنا مش عايزين ننق من اولها. وبعدين انا بحذركم، اي حد هيضرب بطاقه عائليه عشان ياخد فلوس زياده هيتهرش. انا صايع وحافظ الشعب كله، واحد وعيل عيل. ما المصيبه انكم مش عارفين قيمتها يا اخوانا. ده الميه 3 الوان. يلا يا جدعان، حساب المشاريب. حسابي ايه ده وقت، وبقول لك الميه 3 الوان. يلا يا اخوانا، يلا يا عم، يلا يا عم. التوكيلات فين يا صاحبي؟ ايه الهيصه دي؟ مش عارفه اشتغل. هدي نفسك يا مدام، اصل احنا كلنا موضوعنا واحد. اتفضل، عايز ايه بسرعه خلصني.
حاضر حاضر. اصل الجماعه دول جايين يوكلوني ببيع حقهم في المال العام. بيع حقهم في ايه يا اخويا؟ في المال العام. لحظه واحده. وده سند الملكيه. ايه ده؟ كتاب؟ ده الدستور يا مدام. هو البانجو اشتغل هنا كمان؟ بانجو ايه يا مدام؟ انا جايب لك الدستور مش دفتر بفره. انا عايز حد فيها يتكلم معاه يا جدعان. فين الامن؟ طلعوهم بره بره. انا عايز المدير. فين المدير؟ عايز اتكلم مع المدير. ايوه يا سيدي، عايز ايه؟ يا فندم دول اهل الحته وجايين يوكلوني ببيع حقهم في المال العام. المال العام؟ حقهم في المال العام؟ ايوه يا فندم، وادي مواد الدستور اللي بتاكد كلامي. يا سلام. طب اتفضلوا بره شويه لو سمحتوا. حاضر حاضر. الو، اكلم سياده الوزير لو سمحت. انا قريته بنفسي، مكتوب فيه كده فعلا. تحت امرك يا فندم، مع الف سلامه. الاخوه الموظفين ياخدوا البطايق من الجماعه بتوع المال العام ويعملوا لهم التوكيلات. بس تسهيلا للاجراءات يا ريت تسيبوا البطايق بتاعتكم وبكره تيجوا على التوقيع واستلام التوكيلات. كده بتلون وكده بتلون والكل سيربح المليون. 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 ادخل يا وفاء. تعالي تعالي. خلاص حلوت. الحكومة وافقت والناس بتوكلني عشان ابيع. تبيع ايه؟ انا سبتك تخرف قدام ابويا، ممكن تفهمني عاوز تبيع ايه والمين؟ معقولة؟ ده وقته؟ دي ليلة دخلتنا. انت ايه؟ حجر؟ ما عندكيش احساس؟ ده انا بحبك يا بت. بحبك. طب احط شنطتي في انهي اوضه؟ دي ولا دي؟ لا دي. اصل دي هواها شديد قوي وزي ما تقولي كده عتبتها وحشة. انما دي ان شاء الله هتبقى عتبة السعد علينا. يا بركة دعاك يا أمه. انت صابر الطيب؟ ايوه يا فندم، انا طاير الصيب. صاير الطيب. صابر الطيب. ودي مراتي حلالي، والله العظيم حلالي، بس لسه ما دخلناش. هاتوه. وفاء خلي بالك من نفسك يا وفاء. بقول لك ايه، ما تقعديش في الصاله عتبتها وحشه، ولا اقول لك روح عند ابوكي. الظاهر العوامه كلها عتبتها وحشه. الله يخرب بيتك يا شوقي. وكده مثلون وكده مثلون والكل هيقلع في الكراكون. ها افتكر معايا صابر ما جابش سيره اي دوله في اجتماعاته معاكم؟ ايوه، هو كان دايما يقول ان الدول اللي ممكن تشتري هي الدول اللي حاطه عينها علينا من زمان، واللي حضرتك شايفه يا باشا عامله. انا سايب القهوه لوحدها والواد زمانه خاربها. طب امضي هنا. انا بختم يا بيه. اختم. حاضر. هنا يا بيه. دي خامس مره اسالك، مين اللي بيمول التنظيم؟ يا باشا المشاريب كلها على حساب صابر. وصابر بقى بيجيب فلوسه منين؟ هو بيدفع، ده كان مدوخ فلفل على الحساب، كل شويه يقول له تاتا تاتا لغايه ما خلى الراجل يزحف على ايديه. طب امضي هنا. عيون يا باشا. ابو الشوق كاديلك. وانت يا استاذ دورك ايه في التنظيم بقى بالظبط؟ معلش يا باشا ما تاخذنيش، انا مش هتكلم الا قدام المحامي بتاعي. انتوا هتجننوني، انت مش محامي؟ انا محامي فعلا، وحذرته انه ما يقربش جنب المواد اللي في الدستور دي لانها مواد ملتهبه، عامله بالظبط يا باشا زي انبوبه البوتاجاز، في اي لحظه ممكن تفرقع في وشنا، لكن ولا هو هنا مسك علبه الكبريت اللي فوق تشك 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 جنب انبوبه البوتاجاز، ومامته بتعمل شراب صوف فوق السطوح ولا سالفي. شراب صوف
وايه كمان يا استاذ؟ اصر انه يعمل بلبله في المنطقه لدرجه الختمه الشريفه والختمه الشريفه ما عارفين ننام منه. طب امضي هنا. لا يا باشا، انا قلت لحضرتك ان انا مش همضي. بقول لك امضي. تحت امر حضرتك يا باشا، تحت امر حضرتك. اهلا بالزعيم، اهلا بقائد التنظيم، اتفضل. مساء الخير. والله يا باشا قلبي كان خايف ان في حاجه غلط، بس الحمد لله لما خفتك اطمنت. وايه اللي عمل في وشك كده؟ دي حساسيه يا باشا، وشي فيه فخافيخ. كان الباشا قادر. بس ضرب وتلطيخ لا يا باشا، مش هينفع معايا. انا ابن ناس يا باشا، بدي نفخ على وشي. انا برضه ليه علاقاتي. ايوه، هي علاقاتك دي اللي انا عايز اعرفها. ماشي. ممكن اخرب سيجاره؟ لا. ولا حتى نفخ؟ لا. خلاص اخرب انت لوحدك. قول لي بقى، مين بيمول التنظيم؟ اخمع يا باشا، لو قطعتوني حتت مش هقول حاجه ما عملتهاش. انا متمسك باقوالي. انت متهم بالخيانه وتحريض الجماهير على نفس الفعل، ولازم تعرف ان كلهم شهدوا عليك. خدوا ما خدوش، انا ماليش دعوه. انا بريء يا باشا، والله العظيم بريء يا باشا. عيني يابا، عيني يابا، عيني يابا، عيني يابا. ده لولا انه محبوس على ذمه قضيه كبيره انا كنت عملت له قضيه تانية. ده مثير للشغف، ده من يوم ما وصل ما بطلش هتافات وخطف المساجين. عزلته عني وحبسته بالانفرادي. جربت تجلده يا فندم؟ صبري الطالب. هاتوا. وفاء. صابر. وحشتيني يا حبيبي. ازيك؟ عامل ايه في السجن؟ اكون عامل ايه يعني؟ مسجون والحمد لله. ازيك يا استاذ؟ ازيك يا متر؟ ازيك يا جهبذ؟ احنا ايه فهمنا الدستور غلط ولا ايه؟ لا، احنا فاهمينه صح. امال ايه الحكايه؟ انا عندي مرور دايق وجاي. ها اتفضل يا باشا. وفاء وحشتيني. بص خطف كده خلف الاسوار. هنا في السجن. ده هنا امن مكان. ده البوسه هنا تساوي شويه بوس من بتاع بره. مفيش فايده فيك. ايه؟ انت بتعمل ايه؟ كده انا هتسجن. بقول لك ايه، سيبك من اللي انت فيه دلوقتي. ميعاد المحاكمه قرب. عايزك تعمل شويه جنان على مناخيريا على هطل كده. اطلب انا من المحكمه الكشف على قواك العقليه، يقولوا عليك مجنون. جنان ايه وهطل ايه؟ مش انا اللي اخلع وابقى عيل، انا هكمل المشوار. مشوار ايه اللي هتكمله؟ انا جاي اتناقش معاك في الموضوع ده. جاي تتناقشي هنا؟ هتناقشيني تاني؟ انا خايف من حاجه واحده بس، اخد انا اعدام وانت وحسين تتجوزوا، يبقى زحلقني صح، كعبلني انا في الدستور وساق هو الحنطور. صابر عايز يبيع ويفرق الفلوس على الناس. الواد ده اكيد شيوعي. على فكره التهم الموجهه لصابر الطيب عقوبتها الاعدام. الواد ده روش طح، عمل زي اللي طلع الهرم ونط عشان يقيس الزمن. اعترافات تفصيليه للمتهم الاول في تنظيم البيع. الواد ده حمار، عايز يبهدل البلد ويدخل اجانب تاني. ما ينفعش حمار يسوقنا. شوقي. ايه يا متر؟ انا خايف جدا. خايف من ايه؟ انا اول مره ادخل محكمه. جمد قلبك كده يا اخي، وجمد قلبك. الله، عندي صداع هيخلي مناخيري تتنطر من وشي. ابن حلال، امسك يا متر، برشامه هتخليك كده. بقول لك ايه يا شوقي، انا ماليش في السكه بتاعتك دي. انا بتاع السكه دي؟ ده اخويا اللي محبوس ده يا متر. ماشي، براءه ان شاء الله. يا رب. محكمة. ما تقلقش يا صابر، ده عيالك. لا إلهي يا لا ابني. بلاش هنا ياما، ابوس ايدك. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي على القضية الأولى. القضية رقم 113 المتهم فيها صابر الطيب بالتخابر مع منظمة ميم ميم عين. الادعاء يتفضل. سيادة الرئيس، حضرات السادة المستشارين، القضية المطروحة أمامكم اليوم من أخطر قضايا العصر. قضية خيانة، خيانة الوطن، خيانة الأمانة، قضية إرهاب من نوع جديد، إرهاب فكري وترويج للأفكار الهدامة.
شوقي ايه؟ هم بيتكلموا عن مين؟ اكيد عليك انت طبعا. يا نهار اسود ومنيل، يا نهار نحن اسود أمام ومنيل. خائن أراد أن يبيع تاريخ الكفاح الوطني لهذه الأمة في مقابل مبلغ من المال، مستغلا في ذلك جهل وفقر شريحة كبيرة من أبناء الوطن. اعتمد المتهم على المادة 25 والمادة 30 من الدستور، لكنه أغفل المادة 33 التي تنص على أن القطاع العام له حرمة، وأنه ينبغي على كل مواطن الدفاع عن هذا القطاع وحمايته. لكننا نحمد الله على أن مصر فيها رجال يؤمنون بالعدل، يؤمنون بالوطن، فقضاؤنا قادر على أن يقف في وجه كل خائن فلا تأخذكم به شفقة ولا رحمة. لذا فالنيابة تطالب بتوقيع أقصى عقوبة على المتهم، وهي الإعدام شنقا، ليكون عبرة لكل خائن. شوقي ايه؟ ده بيقول إعدام. سامع. يا نهار اسود. الكفاية اتفضل. دورك يا أستاذ، دورك. سيدي الرئيس، سيادة الرئيس، سيدي الرئيس. حسين أنا في عرضك. أنت يا حسين. أنا معاك أهو، اتفضل ابدأ مرافعتك. الخناقة كلها كانت علشان 10 متر سيراميك فرز تالت. سيراميك فرز تالت؟ هما ضحكوا عليه يا باشا وقالوا له فرز تاني. هو لو كان كلف خاطره وراح المحل ومسك البلاطه كده ودقها بطرف لسانه ولقاها مززه كان عرف انها فرز تاني. فرز تاني ايه وتالت ايه؟ اتفضل يا استاذ اتكلم في الموضوع اللي انت جاي تترافع فيه. شوقي هو حسين ماله؟ متقلقش، انا مديله مصلحه هتخليه كده. يا نهار اسود. سيادة الريس، يا سيادة الريس انا عايز اتكلم، انا عندي دفاع عن نفسي. باشا سبوره طمن كله كده. اتفضل. انا هقول كل اللي حصل، بس قبل ما اتكلم عايز اقول للباشا حاجه. قصدك النيابه؟ اتفضل. النبي يا شيخ، احياء عينيك، احياء عيالك، خليك محضر خير وما تشعللهاش. سيادة الرئيس، أنا أرفض الأسلوب ده في الحوار. اتكلم يا صابر ومالكش دعوة بالنيابة. يا ريس أنا بريء والكلام ده كله ما حصلش. شهادة الشهود والتوكيلات أقوى دليل على الإدانة. الشهود كلها موجودة هنا واسألهم. أنا كل الحكاية إن أنا قريت الكتاب ده. ده إيه ده يا باشا؟ ده الدستور ولا كتاب جبر؟ دستور طبعا. قريته يا باشا بالصدفة، والله العظيم بالصدفة، ولقيت فيه إن أنا إنسان وعندي حرية وإني بمتلك في البلد دي. يعني واحد عنده أملاك وعنده حرية ومش لاقي ياكل، يعمل إيه في أملاكه؟ يعمل اللي هو عايزه، يبيع يشتري، يعمل توكيل لحد تاني يبيع له بيه، هو حر، حرية. الكلام ده يا أستاذ لما يكون مال خاص مش مال عام. ما هو الأول كان العام عام والخاص خاص، دلوقتي العام بيخصخصوه. وأنا كل الحكاية حضرتك إن أنا عايز أخصخص خصوصي على جنب. أنا عايز أبيع علشان أشتري شقة وأتجوز فيها. 6 سنين خاطب مش عارف أتجوز، لغاية لما العروسة نشفت وجلدت. بص عليها حضرتك هتلاقيها عروسة مخللة، وابوها بقى في الطلعه والنازله يمسك فيا، اصل هو ساكن تحتيه حضرتك. ما تخرجش عن الموضوع يا صابر. ما هو ده الموضوع، واحد مزنوق وعايز يبيع املاكه عشان يفك ازمه، وعرفت ان البيع ما يبقاش فردي، لازم نص الشعب هو اللي يوافق. انا قلت اسال الناس عايزين تبيعوا ولا لا؟ ده اعتراف منه انه حرض المواطنين يمدوا له على توكيلات علشان يبيع. يا راجل ده انا حلفتك بعيالك، ابوس ايدك ما تشعللها. والله يا باشا انا ما عملتش حاجه غلط، ده انا بعمل زي ما الحكومه بتعمل بالظبط. بس الفرق اللي بيني وبينها ان انا عايز ابيع وادي الناس فلوسها في ايديها يعملوا بيها اللي هم عايزينه. لو حصل زيطه تاني انا هخلق قاعه. يا باشا المفروض اللي يكون مكاني ويتحاكم على الخيانه ناس تانيه مش انا. مدير شركه هبش نص مليار وخلع، ده خاين وابن كلب. واحد هبش البنك في مليار وخلع، ده خاين وابن كلب. لكن انا غلبان وطيب وابن كلب، والله العظيم يا باشا غلبان، وكل امل ان اعيش مستور. والله العظيم يا باشا اللي تشوفه حضرتك وانا راضي بحكم العداله. والله انا غلبان. ياني يابا ياني يابا ياني يابا. الحكم بعد المداوله. رفع الكلب. ان شاء الله براءه. وانا بدعي لك من قلبي يا صابر يا ابن بطني،
كفايه يابا، كفايه يابا، كفايه يابا. محكمة. بعد الاطلاع على الدستور وتطبيق مواد القانون، حكمت المحكمة حضوريا ببراءة المتهم مبروك على البراءة. أولاً أنا بحيي القضاء بتاعنا على نزاهته وعدالته 100 مرة. 100 مرة. أحلى تحية للمحطات الفضائية على طول السلام. لملم. أستاذ صابر، نحب نعرف من حضرتك إيه هي الخطوات اللي جاية؟ إن شاء الله هنكمل المشوار. بدم هنكمل المشوار. لا لا لا، ما بحبش أروح قدامي ديت، الشغل ده مش هياكل معايا. أستاذ صابر، والبيع إمتى وإزاي؟ إن شاء الله هنبيع في مزاد علني عشان الشفافية والقيل والقال. أما حكاية إمتى ديت لما نص الشعب يوافق. اللي عايز حقه يعمل التوكيل يا جدعان. أنا عايز أعرف إزاي شوية عيال زي دول يعملوا الدوشة دي كلها؟ لا دوشة ولا حاجة يا فندم، دي مجرد زوبعة فنجان. ده حتة ولد عقله طائق وحواليه شوية عيال تافهين، ويسهر الصحافة اليومين دول ما عندهاش حاجة تكتبها فعملها شغلانتها. أنا همضي أمر باعتقاله فورا يا فندم. لا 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 لا، لو تم اعتقاله هنعمل منه بطل شعبي، والصحافة والفضائيات هتحكي عنه حكايات. ده غير بتوع حقوق الإنسان هيقلبوا علينا الدنيا. احنا مش راضيين، ورانا شغل كتير. بقول ايه؟ احنا نعين عليه حراسة 24 ساعة، لأن الواد ده لو حصل له حاجة الناس هتقول الحكومة هي السبب وهتبقى مشكلة. ايه الموضوع اللي بعده؟ ادخلي يا وفاء، ادخلي برجلك اليمين. أخيرا بقينا لوحدنا. تعالي لي يا حلالي يا بلالي، هندخل ولا حد داري. مش قبل ما تجاوب على أسئلتي يا صابر. تاني يا وفاء، هو في ايه؟ هي الجوازة دي مالها؟ ده أنا محسود بقى. أنا في حد باصص لي في دخلتي. يا صابر، أنا نفسي أفهم أنت ناوي تعمل إيه بالظبط؟ ناوي أعمل إيه؟ بقى ده سؤال يتسأل العريس ليلة دخلته؟ دي حاجة يعني راجعة للتسهيل. تعالى يا بت، تعالى. ليلتك قشطة. مش قلت لك في حد باصص لي في دخلتي؟ معاك البوكس يا باشا ولا هناخد تاكس؟ احنا هنا في خدمة حضرتك، عندنا أوامر بحراستك أنت والمدام. حراسة لينا احنا؟ أيوة يا فندم، احنا مأمنين المنطقة كلها، والاتنين دول هيفضلوا هنا مع حضرتك. يفضلوا فين؟ هيناموا معانا؟ لا يا صابر بيه، دول ما بيناموش، وما تقلقش المنطقة كلها متأمنة. شايف يا وفاء؟ شفت الهنا اللي احنا فيه؟ المنطقة متأمنة، يعني هندخل دخلة ميري في حراسة الحكومة، ومش بعيد الصبح يضربوا لنا 21 طلقة. يا بركة دعاكي ياما. اللي بيحصل يا مؤمن؟ امسكي في المخدة يا وفاء، امسكي في المخدة. انتوا واقفين هنا من امتى؟ واقفين طول الليل يا فندم. سمعتوا حاجة؟ سمعنا كل حاجة يا فندم، بس في حاجات ما كانتش واضحة. بس طبعا تخيلتوها. لا يا حبيبي، لا يا اخويا، الحراسة مش على باب اوضة النوم، الحراسة بره. يلا يلا. ده شوقي صاحبي، سيبوه سيبوه. تعالى بالشوق، تعالى بالشوق. ايه كتبت الاعدام دي يا معلم؟ الحراسة ليا، الظاهر بقينا مهمين. ما انت نايم هنا في العسل ومش عارف ايه اللي بيحصل في البلد بره. ايه اللي بيحصل؟ الدنيا كلها مقلوبه والتلفزيون بيتكلم علينا يا معلم. هذا وقد تدفقت جموع غفيرة من الجماهير إلى مكاتب الشهر العقاري منذ صباح اليوم لعمل التوكيلات للمواطن صابر الطيب، مما أدى إلى زحام شديد أمام جميع مكاتب الشهر العقاري على مستوى الجمهورية. الله أكبر، الناس فاقت. الله أكبر، الناس فاقت. يا صابر يا مفوقنا، بكرة تبيع وتروقنا. يا صابر يا مفوقنا، بكرة تبيع وتروقنا. يا صابر يا مفوقنا، بكرة تبيع وتروقنا. ايه ده ايه ده ايه ده؟
ايوه فندم. هنا موسى مندوبة محطة TTA الفضائية. اهلا وسهلا. ممكن اتكلم مع حضرتك؟ انا يا لهوي. طبعا. طب يا اخوانا معلش كل واحد يشوف مصلحته. ها دوس يا معلم. سيحة. نعم. تعالى تشربي ايه؟ كابوتشينو. ازاي يعني؟ هنا بيعملوه تقيل شويه وابيض. يمشي؟ يمشي. هتلاقي سحلب. يلا. طب ممكن نخلي كلامنا في العربية؟ في العربية؟ ماشي اوكي اتفضل. ما شاء الله ما شاء الله، دي اوضتين وصالة دي. لو بدرت ليلة كنا عملنا ليلة الدخلة فيها، ومع المطبات بقى ما اقولكيش. مستر صابر. نعم. إيمانا من المحطة بأهمية الحدث الكبير اللي أنت عملته. بما أنك أصبحت دلوقتي من أهم الشخصيات الموجودة على الساحة. شكرا. بنقدم لك عرض يا ريت يلاقي قبول من حضرتك. عرض إيه؟ المحطة بتعرض على حضرتك مستر صابر إنها تمول الحملة الإعلانية للبيع بكل مصاريفها. وده في مقابل إيه حضرتك؟ في مقابل إن المحطة يبقى لها الحق الوحيد في تصوير أحداث عملية البيع. الحقيقة من ناحية المصاريف المعلم فلفل قايم بالواجب وزيادة. مستر صابر الصفقة كبيرة قوي، واللي هيشتري هيبقى من بره مش من جوه. يعني صوتك لازم يوصل العالم كله. يعني إيه مش فاهم؟ يعني مؤتمرات، اجتماعات، دعاية، إعلان، وعلى مستوى العالم مش على مستوى محلي. ودي حاجات هتتكلف كتير، وكل ده هتوفره لك المحطة، ومش لك لوحدك مستر صابر، والمجموعة العمل بتاعتك كلها اللي انت هتختارها. قشطة. طب والميزانية اللي انتوا حاطينها قد ايه يعني؟ الميزانية مفتوحة. يعني المصاريف اوبن بوفيه؟ اوبن بوفيه. وانا اوكي. الحظ لعبها صح وقال لي الفقر بح وابوس ايدك كفايه هتبقى وز وخلاص هنعيش في عز وهنبتدي الحكايه. الحظ لعبها صح وقال لي الفقر بح وابوس ايدك كفايه وز وخلاص هنعيش في عز ونبتدي الحكايه. ما شاء الله النسبة وصلت 50% يا جماعة. فاضل لنا شارع مدام نوال في العجوزة ويبقى 51%. ولا سيحة اقفل القهوة، احجز لنا طيارة شرم الساعة 6 فيرست كلاس. يا صبر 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 الحق يا معلم. النسبة عدت يا معلم. عدت. بتتكلم جد يا شوقي؟ يا ام المتر حسين كلمني دلوقتي وقال لي هو جاي في السكه والنسبه عدت يا معلم. عدت يا وفاء، النسبة عدت. عدينا معاه، عدينا يا معلم.
ابو الشوق حبيبي الملايين جايه يا ابو الشوق، عدينا يا ابو الشوق. مبروك مستر هنري، النسبة عدت 50% وصابر أصبح المسؤول عن البيع. سأتصل بك لتحديد لقاء مع صابر الطيب في أقرب فرصة. وأنا في انتظار اتصالك مستر هنري. يعني ايه؟ يعني ايه حدد ميعاد جلسة مزاد؟ ولد زي ده يبيع المال العام واحنا نقعد نتفرج عليه؟ ازاي؟ الغريب في الموضوع يا فندم ازاي قدر بالسرعه دي يحصل على الاصوات دي كلها؟ ده يا فندم زي ما يكون وباء وانتشر في البلد كلها، دي ظاهره لابد من دراستها. دراستها؟ قعدت تقول لي زوبعه فنجال زوبعه فنجال وتهون من الموضوع، ودلوقتي لسه عايز تدرس وتحلل وتكتب تقارير، مش كده؟ انا قلت من الاول نعتقله يا فندم. احنا بلد ديمقراطي بيحكم القانون، وللاسف الواد ده ماشي قانوني. وبعدين نعتقله ازاي وهو معاه اكتر من نص الشعب؟ زوبعه فنجان مش كده؟ ومين في الاخر اللي هيشرب الفنجان؟ مش انا؟ ايوه انا طبعا. جيبوا لي الواد ده هنا فورا. ايه ده؟ ايوه اهتمي بالركبه شويه، حاولي تفرديها على قد ما تقدري، دي بقالها سنين متنيه في التاكس. وات؟ ركبه ركبة؟ اللي بتلعبي فيها اسمها ركبه، حاولي تتكي على الركبه، طلعي من رجلي الاكسراتير وانت خليكي في الدبرياج، رجرجي فيه على قد ما تقدري، محدش يلعب في الفرامل، اشتغلوا على طول على طول. بقرعش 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 بقرعش. انت هنا بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بقرعش، اصلي اول مره اكتشف اني بقرعش من ركبتي. طبعا اذنك بقى يا اختي، وريني كده هتقرعش ازاي. انت ايه؟ بتحل كوبلت. اتفضل معايا لو سمحت. حضرتك مين؟ مباحث. انت مش ملاحظه كل ما تمد ايدك عليها بيطلع لي ظابط؟ هاتي. خلي شوقي معايا على الخط. اتفضل يا باشا. صبر الطيب يا فندم. الواد اللي اسمه صبر مش كده؟ دخله. اهلا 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 وسهلا. اهلا صبر بيه. اهلا وسهلا. ازي سعادتك؟ الحمد لله. انتوا جايبينه بالشكل ده ليه؟ يا فندم التعليمات. تعليمات ايه؟ اتفضل. اهلا بيك، اتفضل اتفضل اتفضل. ما شاء الله. ايه ده كشمل؟ ده لبس حلو قوي، جايبه من اي محل ان شاء الله. جابوني على غفله اصلا. اقعد يا ابني اقعد. ده حضرتك احلى من التلفزيون بكتير قوي. صحيح، كلهم بيقولوا كده. وبتضحك كمان، ده انت زينا بقى. تشرب حاجه يا صابر بيه ولا تاكل معايا لقمه؟ جنب الوزاره هنا عربيه كبده بتبيع كبده تجنن، تاكل معايا سندوتشين؟ العفو يا فندم، متشكر جدا. انت مش عارف غلاوتك عندي قد ايه وعند الوزاره كلها. يا سلام، انت عبقري يا اخي. والله العظيم عبقري. ازاي حصلت على الاصوات دي كلها؟ البركه في المناخ الديمقراطي يا فندم. انا طول عمري مؤمن بالشباب وحماس الشباب وافكار الشباب وملابس الشباب. بقول لك يا صابر بيه، احنا عاوزين ننسق الادوار لان النظام مهم قوي في البيعه دي. ادوار ايه سعادتك؟ انا عملت كل حاجه، انا حددت سعر مواصفات اللوت. لوت؟ انت عملت المال العام كله لوت واحد؟ ايوه يا فندم، لوكشه واحده، وعلى راي المثل خبطه بالمرزبه ولا 100 بالشاكوش. شاكوش ايه ومرزبه ايه؟ احنا فرشه حداده. مرزبه وشاكوش. يا صابر بيه افهمني، ده اقتصاد دوله، والبيع بالطريقه دي فيه اهدار للمال العام.
يا فندم حضراتكم بتخصخصوا وتبيعوا ومحدش قال لكم حاجه. يا اخي فهمني افهمني يا صابر بيه، احنا كوزاره بنبيع واحده واحده، شركه شركه، مصنع مصنع، عشان نحافظ على اقتصاد البلد والاسعار ما تهبطش. قصد حضرتك تاتا تاتا. تاتا تاتا. حلوه تاتا تاتا دي. يا باشا انا صاحب نظريه تاتا تاتا دي نظريه بطبقها لما اكون انا اللي هدفع، انما في حاله اني انا اللي هقبض يبقى مفيش غير نظريه طازه بطازه. طازه بطازه؟ ايه النظريات دي؟ ايه طازه بطازه دي؟ لقيتها في فرن ولا قريتها في كتاب؟ ايه حكايتك؟ انت عايز تقضي على المال العام وتعطل خطه التنميه؟ ده مستحيل، دي تبقى كارثه، انا امنعك. ايه حكايتك؟ سكتنا له ودخل بحماره؟ بعد اذنك يا فندم. الو. ايوه شوقي. لا مفيش حاجه يا شوقي. لا طمن الناس انا بخير. يجوا فين؟ دول 40 مليون. المكان هنا ما يستحملش. لا يا شوقي حاول تهديهم انت، احنا مش عايزين مشاكل مع الحكومه. لا سعاده الباشا ده راجل طيب وزي العسل. والله ده كان عايز يعزمني على كبده من شويه. لا ما انت عارف ما باكلش من الشارع. والله هو يطمنك بنفسه. خد يا باشا. مين ده يا صابر بيه؟ مين؟ ده شوقي صاحبي، طمنوا عليا وخليه يهدي الناس. قلت لي اسمه ايه؟ ابو الشوق كاديلاك. ايوه يا شوقي بيه، ازيك يا كابتن كاديلاك؟ لا كل شيء تمام، اطمن وطمن كل اللي عندك. لا تيجوا هنا ازاي؟ بقول لك ايه، ان شاء الله كلها ربع ساعه وصابر هيبقى عندكم باذن الله. مع السلامه. شكرا. ايه يا صابر يا ابني؟ قلت ايه؟ الناس هي اللي تقول. الناس غلابه وتعبانين وعايزين يعيشوا. طب لازم تعرف بقى ان الدوله لها حقوق في الاموال دي، لها ضرائب بانواعها، لها دمجات، لها رسوم بيع. ايه رايك بقى؟ عندك العيب يا باشا، الدوله تاخد حقها والناس تاخد حقها. قوم يا ولد اطلع بره بره. قول لي يا خليل، في نظريه اسمها طرزه في طرزه؟ جدع يا صابر. البركه في تليفون ابو الشوق. يعني تليفوني جاب معاهم اهو. تليفونك؟ ما احنا كلنا معانا تليفونات. هم سابوه لما عرفوا ان انا المحامي بتاعه. وقعد يقول لي الاسعار هتهبط وخطه التنميه مش عارف هيحصل لها ايه. قال كلام كتير قوي. الكلام ده يخوف يا صابر. انت ايه قلقت ولا ايه؟ انا ما قلقتش ولا حاجه، بس بقول لك الكلام ده يخوف يا صابر. صابر ايوه انت لازم تستريح شويه عشان النهارده عامله لك حفله تجنن. حفله تاني غير دي؟ قول لي يا صابر، ناوي تعمل ايه بالفلوس بعد البيع؟ اكيد في دماغك مشروع كبير. لو الواحد فعلا طلع له مليون جنيه مش هيكفيني شهرين ساونا وتدليك. مليون جنيه ايه يا صابر؟ انت مش عارف ان عمولتك في البيع مش هتقل عن مليار جنيه؟ ده حقك القانوني. مليار ايه؟ مليار جنيه؟ وتقولي لي هعمل ايه بالفلوس؟ ده انا ابقى جزمه لو فكرت اشتغل. ده انا هقضي بقيه حياتي في البانيو، شامبو وبلسم، هقضيها زفلطه. زفلطه؟ انت زودتها قوي. سايبني متلقاها هناك وقاعد هنا تتمسخر انت والهانم؟ صوتك معلاش، احنا في صحراء، المفروض تتعلمي تتكلمي ازاي. في حاجه اسمها اتيكيت، اتطوري بقى. اتطوري بقى؟ ماشي يا صابر، هتطور. اخصمك اسيبك لا وجوه الروح هتفضل حبيبي اللي انا بهواه. انت حبيبي وابني، انت
يعني انت سايب الحفله وجاي تسكر هنا؟ صدري قافش وجسمي بيتنفض يا صابر، وعايز استفرغ معاك على انفراد. انت ايه بقى اللي مضايقك؟ شوف يا صبوره، احنا ما بنبيعش البلد، احنا نأجرها. نأجر البلد؟ هنأجرها ايه بقى؟ مفروش ولا قانون جديد؟ اللي عايز قانون جديد نديله، مفروش نفرشها له، عشان المستاجر خنقنا وقال ادبه نرمي له العفش بتاعه من البلكونه، لكن لو بعنا مش هيطلع. واضح انك سكرت على الاخر. انا ماشي. اقعد يا صابر، اقعد. طب ايه رايك بقى؟ بلاش حكايه البيع، احنا ممكن نقسمها، يعني مجموعه نديلهم شركه، مجموعه نديلهم مصنع. هو احنا ينفع معانا تقسيم؟ ده احنا لو ادينا مجموعه مثلا شركه الحديد هيقولوا ادانا احنا الحديد وخد هو البيره. خلي يقول. المهم اي حل تاني غير موضوع البيع ده. يعني انت جاي دلوقتي تقول الكلمتين دول؟ ما قلتش ليه من الاول؟ كنت سكران يا اخي وفقت. صبر، احنا بنغلط غلطه كتاب التاريخ عمره ما يغفرها لنا ابدا. سيبك من كتاب التاريخ، كتاب الحساب برقبته، وبعدين ما فيهاش حاجه لما ننجح بماده. انا مش معاك يا صابر، انا مش معاك يا صابر، انا مش معاك يا صابر. هلو صابر. هلو هنا. ايه ده؟ ايه اللي انت العاده؟ ايه مالك؟ تطوير، مش انت اللي قلت لي لازم اتطور؟ انا قلت لك تطوري مش تتهوري. اجري يا مدام، اجري البسي هدومك. يا سلام، ما هي قاعده قدامك اهو بالمايو ليل نهار وما نزلتش عينك من عليها. هي تقعد بالمايوه وتقعد ملط، هي حره ملهاش جوز يلمها، انما انت لا. انا مش قادر اصدق اللي انت لابساه ده. اجري اجري، ده انا اللي اسمي جوزك، عمري ما شفتك كده قبل كده. اتفضلي. لا حمش وعندك مبدأ. انا في بيت ابويا ويا ريت تطلقني بهدوء بدل ما افضحك على الفضائيات. كلبه تفضحيني انا؟ وفاء، وفاء يا وفاء. خلاص بقى وفاء، اهدي شويه. انا ما استحملتش حد يشوفك كده. الموضوع انتهى خلاص، طلقني يا صبري. بقى دلوقتي مشاكل؟ ده المسات خلاص. احنا كان كل مشكلتنا شقه، تقوم عشان تجيب شقه تبيع البلد كلها؟ فوق يا صابر، فوق وحس باللي بيحصل حواليك. لا فوق انت بقى، انت اللي مش دريانه بايه اللي هيحصل لنا. ده الملايين جايه. مش عايزه الملايين دي، اخليها لك انت والاموره اللي لحست مخك. فقريه. ايه ده؟ انت ايه اللي لبسك؟ انا افتكرت انك ما بتحبش حد يقلع قدامك. ايه اللي بيحصل بس؟ انا بتفهم غلط اليومين دول. بالعكس انا ما بحبش حد يلبس قدامي. لا ده الجو حلو. صابر، احنا لازم ننزل مصر. مصر؟ ليه؟ عندنا ميعاد مهم جدا. ميعاد مع مين؟ مع مستر هنري صاحب المحطة، ويا ريت يا صابر تعرف تعمل معاه شغل، ده هيفيدك جدا. من النهارده اعتبري نفسك صبر الطيب، واللي فيه مصلحة اعمليه. مستر هنري صابر الطيب. مش معقول. ازاي حضرتك يا فندم؟ ازاي حضرتك؟ ما حدش هيصدق ان انا قابلت الباشا. والله ما حد هيصدق. لا انا مش ماشي غير لما اخد صوره مع حضرتك. هو حضرتك برضه صاحب المحطه؟ مش ممكن. انت بتعرف مستر هنري؟ ومين ما يعرفوش؟ ده من اشهر رجال السياسه في العالم. وأنت أيضا أصبحت من أهم زعماء المنطقة.
زعيم مرة واحدة. ده بس من ذوقك يا فندم. مستر صابر، أنت تعلم أن لنا مصالح كثيرة في هذه المنطقة الحيوية من العالم. طبعا طبعا، ده واضح جدا. نريد أن نتفق على بعض النقاط حول موضوع البيع. تحت أمرك طبعا. نتفق على أي حاجة. ممكن مزمزيل توطي الراديو بتاعها شوية؟ نحن نعلم أن البيع سوف يتم عن طريق المزايدة العلنية. أيوه مظبوط، على عينك يا تاجر، واللي ما يشتري يتفرج. لكن نحن نرى أن يتم عن طريق الأظرف المغلقة. ولماذا؟ حتى نتمكن من السيطرة على الممارسة. قصدك إيه يعني؟ إيه الممارسة دي؟ أنتم حددتم نصيب الفرد من البيع بمبلغ 1,000,000 جنيه، ونحن قبلنا هذا السعر. قبلته؟ طب واحنا هنقطع برزق الناس ليه يا باشا؟ مش يمكن المزاد يسخن والسعر يزيد وعمولتي كمان تزيد؟ وبعدين احنا بنتكلم في ايه؟ ده المزاد خلاص بكره. انت في ايدك كل حاجه يا صابر. اما من ناحيه العموله فاي رقم هتطلبه هيكون فورا بحساب باسمك في سويسرا. سويسرا؟ انا ما عنديش جواز سفر، بس دي كلها مفاجآت يعني. مفيش وقت، مفيش. الحقيقه مش عارف اقول ايه. مستر صابر، تأكد أننا سوف نفوز بالصفقة غدا، سواء اتفقنا أو لم نتفق. ياه، ده انتم مصحصحين قوي. ما بتسيبوش حاجه للظروف، تخططوا صح وتنفذوا صح. بس انا محتاج احسبها مع نفسي شويه. انت طبعا قلقان ومش جاي لك نوم يا عواد. عواد مين يا عم؟ انت مش عارفني؟ انا اسمي صابر. انا اللي صابر، لكن انت بقيت عواد. تاني عواد؟ تاني وتالت وعاشر كمان. اصل انت ما انتش عارف الحكايه. زمان في الاذاعه كان فيه تمثيليه فيها راجل اسمه عواد، كل يوم العيال يهللوا وراه ويزفوه ويقولوا عواد باع ارضه يا اولاد، شوفوا طوله وعرضه يا اولاد. بهدلوه مع ان الارض كانت ارضه ملكه وما باعهاش للخواجات. فما بالك بقى بواحد عاوز يبيع وطنه، ده بقى يزفوه ازاي؟ انت اكيد من المعارضه، اكيد ما عملتش التوكيل. مش انا بس اللي ما عملتش التوكيل، اجيال كتير ما عملتش التوكيل، ومنهم حسن ابني حبيبي وحيدي اللي استشهد في حرب 73. كان شاب زيك كده كله امل وحياة، لكن ضحى بنفسه علشان نعيش انا وانت احرار. ما كانش يعرف ابدا انه هيجي زمن عواد ويتباع فيه الوطن ودم الشهيد في مزاد. لو بعت مش هيبقى لنا مكان فيه، وساعتها هحس ان ابني مات. ليك حق تقول اكتر من كده. ما هو انت مش دريان بحاجه، انت عايش في غيبوبه. وانت قاعد هنا ليه؟ ها؟ ما تنزل الشارع وتلف، هتلاقي الناس بتكلم نفسها. الناس تعبانه. زمانك غير زماننا، احنا في زمن الغباوه. جاي دلوقتي تحط دم الشهيد في رقبتنا؟ يا راجل حرام عليك، حرام عليك، دول اكتر واحد تعبان في البلد دي. بيع يا عواد، بس قبل ما تفرق الفلوس لف العالم كله وحاول تشتري وطنك. مش هتلاقي حضن دافي زي هنا.
and gentlemen، سيداتي أنساتي سادتي، تبدأ الآن جلسة المزاد. رجاء التكرم بالهدوء. مستر صابر الطيب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ الجلسة وهنبيع الصفقة كلها لوكشة واحدة، يعني لوت واحد، واللوت عبارة عن كل ما هو عام من ثروات البلد، وكله واضح في كراسة الشروط، والمزايدة علنية، كلامي واضح وصريح. يعني من النهارده طريقنا صحراوي ما فيهوش إشارات وما فيهوش ريست، يعني الأظرف المغلقة مش هتاكل معايا، والرشاوي أيا كان اسمها برضه ماليش فيها، والعمولات اللي بتقولوا عليها حلال ما تنفعنيش، مش سكتي. صابر الطيب ايده نظيفة مش بصابونة ولا بليفة. ابدأ المزاد يا شباب. ladies and gentlemen، بالصلاة على النبي بقى يا جماعة كده نصحى مع بعض بإذن الله. والجماعة الخواجات فاهمين طبعا أنا بقول إيه. النهارده البيع على نصيب الفرد في المال العام، ماشي؟ حد بقى يسمعنا كلمة حلوة كده؟ نص مليون جنيه كل مواطن. جنيه؟ بالدولار يا معلمين، بالدولار. خلاص الجنيه من ساعة ما عوموه ضرب الغطس ما قبش تاني. ممكن نسمع بقى بالدولار حاجة لو سمحت هنا؟ 300,000 دولار لكل فرد. لا مش عجباني. نسخن بقى يا جماعة، نسخن أكتر. 400,000 دولار. 400,000 دولار. احنا كان كل مشكلتنا شقة، تقوم عشان تجيب شقة تبيع البلد كلها؟ فوق يا صابر. بس كده ما ينفعش، البيعة كبيرة يا جماعة، ما بنبيعش احنا كاوتش عربية هنا. الله، أرقام يا ناس. نص مليون دولار. معايا نص مليون دولار، شكلها هتولع نار. نشاط يا ناس. 600,000 دولار. 600,000 دولار؟ 600 ولسه هنا في 600,000 دولار. 700,000 دولار. 700,000 دولار هنا عند أبو سامية من الصين. لا اطلع فوق أرقام، سمعيني يا حاج. بيع يا عواد، بس قبل ما تفرق الفلوس لف العالم كله وحاول تشتري وطن. مش هتلاقي حضن دافي زي هنا. 800,000 دولار. 800,000 دولار. مليون دولار. مستر صابر، تأكد إننا سوف نفوز بالصفقة غدا، سواء اتفقنا أو لم نتفق. مليون دولار هنا عند الأمريكان. الأخضر هيلعب يا معلمين. مليون دولار. تا مين يزود؟ يا الله. 1.5 مليون دولار. النص تبع ايه بالظبط؟ مجموعة مستثمرين، جنسيات مختلفة. يعني لو رس عليكم العطا هنرفع علم مين من الآخر؟ مش مهم العلم، خلي حكاية العلم دي بعدين. لو بعت مش هيبقى لنا مكان فيها، وساعتها بس هحس إن ابني مات. 1.5 مليون دولار عند اللي ما يتسموش. بيع يا عواد. 1.5 مليون دولار هنا. حد هيزود؟ حد يزود؟ 1.5 مليون دولار هنا. قلقونا. 1.5 مليون دولار على دول. 1.5 مليون دولار على
جناح. يا نهار اسود ومنيل. السعر مرفوض. محدش وصل للسعر اللي احنا عايزينه. يعني انت مسيبنا بلادنا واولادنا ولممنا في الاوضه دي عشان تتمسخر علينا؟ على الطلاق انك واد دزمه وابن دزمه. يا صابر بيع بيع قبل الفرصه دي ما تضيع. يا صابر بيع بيع قبل الفرصه دي ما تضيع. يا صابر يا حمار بيع ان شاء الله ب$1000. يا صابر يا حمار بيع ان شاء الله ب$1000. يا صابر يا دزمه يا اللي مالكش لازمه. يا صابر يا دزمه يا اللي مالكش لازمه. يا صابر يا دزمه يا اللي مالكش لازمه. يا صابر يا أنا أكتر واحد كان نفسه يدور. كان كل أملي إن النصيب الفردي يوصل ل1,000,000 جنيه. لكن لما وصل ل1,500,000 ومن مين؟ من المستثمرين. المستثمرين اللي بياخدوا أبو 1000 ب100. لما يحطوا الرقم ده يبقى لازم نفوق. لازم نصحى. لازم نعرف كويس قوي إنها تساوي أكتر من كده بكتير. بس إحنا اللي مش فاهمين. يا عم كده حلو قوي احنا موافقين. لا، هم قدروها بكده عشان عارفين هيكسبوا منها إزاي. العيب مش فيها، العيب فينا إحنا. إحنا اللي مش عارفين قيمتها. إحنا اللي مش عارفين نديرها. يا عم ادي العيش لخبازه، طالما مش عارفين نديرها سيبها لهم بقى قبل ما نبيع عيالنا. زمان عشان يدخلوها كانوا بيدفعوا ثمن غالي قوي من دمهم. دلوقتي بالدولار هيدفعوا ويخشوا، وهم معاهم العلم والقوه والمال. هيبقوا هم الساده واحنا العبيد، ومش هيبقى لنا مكان فيها. دوروا على حد تاني يبيعها ويبيعكم معاها. دوروا ما بينكم على عواد. لكن انا مش هبيع، وحقي فيها مش هيضيع. صبر الطيب يا جربوع، بيع خلصنا من الجوع. مش هنبيع يا جربوع، حقنا فيها ومش هنبيع. مش هنبيع مش هنبيع، حقنا فيها مش هنبيع. هسكت. انا مش عايز حد يقلق فيكم. مادة 17 في الدستور بتقول تكفل الدولة المعاشات في حالات العجز والبطالة وغير أنا قلت الواد ده دزمة وابن دزمة وراه.